বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু সুবহানাল মালিকিল কুদ্দুস। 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 লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু সুবহানাল মালিকিল কুদ্দুস।
لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس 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 لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار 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 لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار
لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار
لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم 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 لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم
لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم
لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم